اللي هو واقي شمس، فبحط واقي الشمس على كل وجهي عشان ما يتأثر أو تقلب حبوب أو بقع. بحط الكريم هذا اللي هو أكبر، دائما أحكي عنه، موية، فيعطيني جلو حلو، بيعطيني ترطيب مرة حلو للبشرة. الحين الليب كير بحط هذا سيستر أند كو من سكين فود، كذا زنجبيل مع منت، شي مرة حلو، أحس مرة يغذي يعني شفايف وما تتقشر. اللي هو من ذا بادي شوب، زي التنت خدود وشفايف، هو لونه أحمر بس أنا أحطه كذا طبطبة أو شي مرة خفيف. الحين بستخدم ماجيك فينش حق مسام هذا البرايمر، حتى تحت العين أحطه. بستخدم تو فيس كونسيلر الجديد، بحط من الغامق مرة شي بسيط، بعدين بحط فوقه ناتشرال بيج اللي هو لوني الطبيعي. كونسيلر أحب أخليه كذا يعني 2 minutes، مو ينشف بس إنه ما يصير مرة ليكويد زي أول ما أحطه. بعدين أبدأ أدمجه بالبيوتي بلندر مرة بشكل بسيط، طبطبة خفيفة. الحين باخذ الكونتورينج باليت، باخذ هذا اللون وهذا اللون، أماكن الكونتور اللي بسويها بقريب. فأول شي الأرنبة، ما أبغى يكون مرة غامق كمان، أبغى يسوي ناتشرال كأنه صدق ظل، معطيكم ظل، ترى كريم ما هو باودر. بحط هنا كمان عشان كذا يعطي اللوك، عرفتوا اللي كذا. بنات غيرت الفرشة، كنت أستخدم هذه بس حسيتها شوي فلوفي، فأخذت هذه أنحف وأدق يعني. خط هذا شو يسويه، يعطي شكل كأنه الأرنبة. تعرفون لما تقعدون مثلا اللي يرسمون، لما تبغون تحددون شكل الجفن، حاولوا أنكم المكان اللي تبغون يكون داخل ارسموه بالكونتور، بعدين ادمجوه. يعني مثلا أنا هنا أبغى أحدد جفني، كذا تسحبينها شوي على فوق، تنسحب العين، شفتوا؟ ارسم الخد، شايفين كيف الطريقة؟ باخذ الحين باودر اوبال، اكثر باودر احبها، بس تحت العين بحط. منور زيادة بيكنج. كل الالوان، عدسات، مج، اي شادو، لبس، طبحة، حتى ممكن الوال بيبر اقلبه بيربل. انا كذا اليوم my mood is purple. حواجب، شطها كذا، بس هذا الفراغ بعد فيه. الحين باخذ لون اورنج مرة خفيف كذا بيتش، باخذ اللون هذا اللي هو سول، في اسم الاي شادو لوف، بدمج الاورنج والبيربل بهذا لوف اللي هو بيبي بينك.
احنا اليوم بنسوي شفتوا ايس كريم كوتون كاندي، يعني you can get inspired by the colors تسوون اي شيء ثاني او رسمات ثانية حتى. باخذ لون كذا اللي هو الجليتري بينك. نفس الفرشة حقت أناستازيا باخذ الصوت. دريمر اوكي. لو لوريال البيربل هذيك اكس فايبر عندي مو خلصة كان استخدمتها. باخذ الحين برونزر أناستازيا بالفرشة هذه كذا. الحين ببخ فيس هايلايتر أوفرة، واضح لكم من الفرشة مكروف أضوها. Then, by la